עומר סעד, צעיר דרוזי מהכפר מרר, הצהיר לאחרונה שיסרב להתגייס לצה"ל בתום לימודיו. במכתב גלוי שכתב לראש הממשלה מציין סעד כי הוא מתנגד להחלת חוק גיוס חובה על העדה הדרוזית, דבר שיחייב את בני העדה להילחם באחיהם הערבים. פעלייתנו כמאן, אני ואחותי ברמאללה ובדפה ובלגטע, למה כולנו נרוח נעזף מחיימת עזף ומוסיקה, واستعبر يعني بس كنا نفوت على المعبر معبر قلنديا لمجرد انك عربي مارق على هذا المعبر انت مضطهد انت تذل ومن خلال المرات اللي فوتنا فيها من المعبر وشفنا الظلم اللي موجود لغاد انا يعني توصلت يعني من خلال هاي التجربه توصلت لهذا القرار اللي انا فيه يعني ما تخيلتش حالي مره من الايام أو يوم من الأيام واقف على هذا المعبر يمرق واحد من أصحابي واحد من صحباتي من رام الله من ضفة وأقول له هاتي هويتك لو سمحتي يعني مش راح يصير هيك شيء مستحيل يصير هيك شيء وواعي لكل العواقب اللي راح تيجي من قراري أولته وآخرته يعني رايح على السجن وأكيد مش ثمن بسيط بس أنا برأيي بيستحق هذا الثمن إنه أدفعه وكمان بشجع حتى الناس يعني تدفع هيك ثمن عشان نورجي العالم كله انه احنا عم نعاني من وراء هذا القانون الظالم وبدنا تغيير. من 56 لما بلشوا في قانون التجنيد الاجباري اللي مضوا على التجنيد الاجباري 16 شيخ. في نفس السنه 9000 انسان مضى ضد التجنيد الاجباري. قبلوا ال 16 اللي مضوا اللي هن كلياتهم والاغلبيه حتى قسم منهم فرض عليه انه يمضي. ورفضوا ال 9000 اللي عملوا عريضة ضد التجنيد الإجباري. من ال 56 لحد اليوم ما توقفتش المطالبة في إلغاء التجنيد الإجباري لحد اليوم. ولا سنة كان في هدوء، كان في مظاهرات. למרות שהעדה הדרוזית נתפסת בקרב הציבור הישראלי כעדה נאמנה שנטמעה היטב בחברה הישראלית, גם כאן הולכים וגוברים קולות המצדדים בסרבנות.